السلام البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت بغيت نقدم لكم فقاص بالحامض كيجي زوين بزاف ولذيذ. كنحتاجوا ليه 5 ديال البيضات، كاس ونص ديال العنبه ديال الزيت، كاس ونص سنيده، نص كاس ديال الماء زهر، شويه ديال الملحه، جوج قشور الحامض محكوكين، كيلو الفورس وفاني وجوج خمارات. غادي نبداو على بركه الله. خديت هنايا الخلاط الكهربائي، غادي ندير فيه 5 البيضات، غادي نزيد عليهم كاس ونص عبرت كاس ديال العنبه، غادي نضيف دابا سنيده عندي حتى هي كاس ونص، غادي نضيف قبصه ديال الملحه، وغادي نضيف نص كاس ماء زهر اللي كيجي زوين بزاف وكيتواتى مع القشور ديال الحامض. عندي هنايا جوج حامضات غير القشره ديالهم محكوكه، وغادي نضيف فاني وحده، الفقاص راه كيجي زوين بزاف والخلاط كيساعدنا باش كيجي الفقاص خفيف وزوين. غادي نخلط كلشي مزيان حتى يولي لنا فحال شكل الكيك، وعاد باش نكملو التحضير ديال الفقاص. كما كتشوفوا الخليط كيولي على هذا الشكل هذا، كيولي ثقيل. غادي نخويه في القصريه باش غادي نخلط الفقاص، كيجي زوين بزاف ولذيذ. كنتمنى تجربوه، واخا المكونات ديالو اقتصاديه بزاف ولكن كيجي زوين. عندي هنا كيلو ديال الدقيق او الفورس اللي خاص بالحلويات مغربل، غادي نضيف بشويه بشويه حتى نكملو، وانتم على حساب الدقيق اللي عندكم. انا هنايا هز معايا كيلو ديال الدقيق. غادي نضيف جوج خمارات، اللي بغى يزيد زنجلان ولا اللوز اللي بغى، انا كنفضلو هكا باللوغو ديال الحامض. غادي نكمل على هذه الطريقه حتى نجمع العجين. كما كتشوفوا من بعد ما جمعت العجين كيجي رطب، ما كتجيش العجينه قاصحه. كما كتشوفوا هنا هزات ليا كيلو ديال الدقيق كامل. غادي ندوز دابا باش غادي نشكل الفقاص. غادي نقطعو على 5. انا هنا عطاني 5 ديال الباريزيانات، نتوما على القياس اللي بغيتو يجيكم رقيق ولا عريض. بعد ما كملت غادي ندوز باش ندهنو. عندي هنايا صفر بيضه ومعلقه ديال الحليب سائل ومعلقه صغيره ديال الكاكاو. قبل ما ندهنوه نسيت واحد المرحله، هي غنضغطوا عليه شويه بايدينا هكا باش ما يتفرقعش لينا في الطياب، وغادي ندهنو كامل كما كتشوفوا الطريقه معروفه.
من بعد ما كيطيب كما كتشوفوا انا تحمر ليا شويه من التحت ومن الفوق ما كنطيبوش، غير كنخليوه يشد في راسو كنخرجوه. انا قطعته معاكم خليته غير برد ما بات ما والو. غادي اللي بغى يقطعو على هذا الشكل ولا انا غادي نقطعو مائل، كيجي زوين وما بدون خسائر، ما كيتفرتت ما والو. غادي نكمل التقطاع ديال الفقاص وغادي نحمرو في الفران، ومن بعد نتلاقاو باش نشوفوا الشكل ديال الفقاص كيفاش كيجي. الفقاص ديالنا وجد كما كتشوفوا، انا كنفضلو في هذا اللون، ما كنحمروش بزاف، كيجي زوين ومقرمش وهشيش. نتمنى الفقاص يكون عجبكم. بسلامه عليكم حتى نتلاقاو مع وصفه جديده ان شاء الله.